يصوع له حجي أبا بكر دعوتك لو أجبت أنت أبا بكر يصوعك له لو أجبت اندحر دا سميع خاني اندحر دا سميع خان تصوعك له نفتحف دبلك إلى رفعتك ونسبتك وما ينفعك في الدنيا والآخرة ناوي يصوعك له أبا بكر دعوتك لو أجبت يصوعك له اندحر دا الشيلك مرحبا لك تقبل كان نافتناتك حفد بلك فاليز وسخك في الدنيا والآخرة إلى فيه رفعتك ونسبتك رفعناتك زهبك نابوي توعك اللخو إلى ما فيه حظك إن أقلت يعني انت له أبا بكر دعوتك لو أجبت يتوعك اللخو عند حد سمع خاني إلى ما فيه حظك إلى ما فيه حظك مالتي أي إلى رفعتك حظك أي رفعتك ونسبتك نافتنا أخا حفظ بلك نافتنا أخا زتقمك في الدنيا والآخرة نابوي توعك اللخو يا أبا بكر مثلا وبالمثال يتضح المقال مثلا يبلك حدا أب حماق تسرح يرئيك ممكن يستروك تسرح يرئيك ويلا فاجو قال يعني زودق أسرح بيلنا بنا حسبه يعني كتسرح يرئيك انت يبلك شعمتي تعال بلك نعمو أنا نبز بلد أزبيست زخون سرح كحبرك كم زي أنا سيستم ولا بزي أتخيد كبيركا سرخان كلا وانتخان أصفيفكا سرح له سرح يبلك تحقوس أي تحقوس لأنه سخلا فاجو ويون نسترو يعني بزن احنا نريو عينت الرأياناتنا ميزان الدنيا زودق أسرحي بميزان الدنيا سلازي نبز بلد أسرح مخرك خلو خمي تحقوس كذلك الصادق الأمين كذلك الناصح الأمين أبا بكرين انتهي له أبا إسحاق الألبيري انتهي له مالتي إلى ما فيه حظك إن أقلت أو أقلت نحر دا أستنتينكا عقل خاص ريحي خايون نحر دا أسميعي كاني نافتنا أخا حف دبلك إرسوع كازلهم من قال له كابانا حف دبلو نجر ديفوت يلن سبحان الله شو انتهي له شوف أيني حجي تحف دبلو نعو أين أيو انتهي له شعو إلى علم الله كال أي بولون سبحان الله إلى علم تكون به إماما إلى علم تكون به إماما ناب علمي توعك له ناب طلبة العلم اطلب العلم يا رجل تعلم تملس ناب علمي إذا علمت وتعلمت هو الذي يرفعك لأن الله سبحانه وتعالى قال انت إلى الله سبحانه وتعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الله انت إلى الله يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم انت لهم درجات اللهم ارفعنا في الدنيا والآخرة أوتوا العلم درجات سلازم تايب له سبحان الله في هذه النصيحة تايلو مالتي اتي زبلك كازلخ مخري نعاخ حفد بلك خلاي علمي يو له الى علمك يعني اطلب العلم تعلم السي حفك بدك على خير له مالتي يعني كم زكم له خلو جن وليس يعني المراد تعلم متان شيخ كتبهال تعلم متان علم كتبهال تعلم متان داعي كتبهال نو قوم مالت ايكونن انتي مالتي يعني اذا تعلمت العلم بعد تقبرك اي كرفعك أي شئت أم أبيت ولا أبي ولا أيت أبي علم جن بعد حافك بلكاي الصومالتي ده أنبر يعني العلم أصلا نمن يلك أخذ طلبه لله عز وجل يحوات زربا يطبق اسم حكم ولا لازم أروح أخذ فوق دمت جبر له مثلا طبق سمعنا لهم ولا ربش الله باي ها صباح الله بارك الله فيك واصل حرا ينتهيلو إلى علم تكون به إماما تعلمنا عاخا خلاي إمام كقبرك إلو الله سبحانه وتعالى يعني الله سبحانه وتعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات له سلازي علم بعن عاخا قبرك حافك بلك يعني شئت أم أبيت ولكن يعني لا تطلب العلم للرؤيا ولا للسمعة ولا للرفعة بل اطلب العلم أصلا العلم أولا بإخلاصك تطلبه مالتي كذلك لتنفي الجهل عن نفسك تدنقرنا ناتك كاب نفسك أنا ختاليو كم دنقرنا زرسح سلازي الله مالتي دنقرنا بتعم رسحات يعني كم زعب كدان كارسحات زلكا أب نفسك كذلك دنقرنا نحرالو بتعم رسحي مالتي بخوم الله انتايلو هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون سلازبلا الله سبحانه وتعالى لذلك
يعني تدون قرنا ناتك ختآلي كان حرت بجيسك الله سبحانه وتعالى يوفقك أي مالتي وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا إلى الله سبحانه وتعالى سلازم تايلو مالتي مطاعا إن هيتا وإن أمرتا إلى علم ناب علم تسوعك تكون به إماما حفت بللو إمام تكون له مطاعا إن هيتا وإن أمرتا يعني كتأززن كلخا خلاي مطاع سبب انتاي قبرك يطايعك وإن هيتا لحد أزي حرامي الكامون يسمعك إذا مالت أحبتي في الله ليس يعني حدا الشيخ إذا حرامي لك حرام كون إذا حلال أي خنن ولكن الشيخ كزارب كله إذا حرام قبلك كان كله انتاي قبلك قال الله سبحانه وتعالى إذن كم زن حرامي قال الله سبحانه وتعالى إذن حلالي قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا حلالي إذا حرامي لذلك بأفو رأيد وصلوا له تزرب أنبر قولنا الله كذلك قولنا النبي صلى الله عليه وسلم يزوم سألك عزولا لذلك تكون مطاعا يعني سخا سبب كتكونيخا يعني سبات كان عخا كسمعوا قائم مالتي قد رافاي مجي مثلا حدا ما شاء الله زخون الدرا في الوايك سمعون يعني لذلك ناب خير الأزوزو انترفع علماء قال أوتي اللون مالتي اللهم جعلنا من أهل العلم مطاعا إن هيتا وإن أمرتا يلو يعني نزا أززكات سبات الشيخ بلو خيام كسمعوا قائم لحد أخل كل كامون مرحبا لهم كسمعوا قائم لذلك يعني ليس الرفع في الدنيا والله يعني نعخذ رفع كايلنا بالدنيا كان علم زا مسألة حف دبل أب الدنيا ناب أخيرا يلن مالتي يكفينا قول الله عز وجل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات ويجعل ما دايلو ويجعل ما بعينك من غشاها يعني عين خاد له قفل مفل زال يلك أيناي تعلمي ويجلو ما بعينك من غشاها قفل مفل كل عمل عي عين خاد له دلق سلك أين تاي مالت يعني اتناتك شبهات يكون اتناتك زيت فلط أزنبرك دنقرقر زبلك زنبرة علم ما انتهي قبرك كالشمس واضح كم ترئي قبرك مالتي دابيستا تكبر تنيركا دابيستا خم صبراي قبركا ها نابنه تاي مالت يعني تبع عينك قفل مفل مثلا زياس حرام دي حلالك تشنق تبلا لازم بركا علم مستعلمك يعني كالشمس تكون واضح طريقه مالت تقفل مفل يا اليل كالو تعلم مالت ويهديك السبيل اذا ضللت كذلك من قد دخت كان كلخا انت قبركاي يهديك السبيل بزيت من قد له حبرك بعلو تعلمي مالتي فور اكزامبل اما قشان دخلك خلخا الصحراء دخونه بوتا دحر بصحكا كمي غيرك خم تسجد علم بعلي دملسلك حجي قصر قبره حجي يعني تادي بحال قبره جمع قبر دخلك خلخ حجي تيمم تقبر لك خمي انا تيمم تقبر كل زي حبرك مني العلم كم زقيا شايك خير كله بزي لوكيشن ويبزي حبريتا زي كيد كذلك العالم خيد كلنا بدخونه يكون مقشارينا بدخونه يكون بوتا اتعلم بعلو مثلا عبد خونا بوتا تخيلو الريبا عند حركينا اتعلم بعلو زي الريبا عيلو كم داليا يقبر لانه اهداه طريق النجاح والهدى نابو خم دمر راح يقبروا اذا كل زقبرك كاغنني مالتي العلم نسال الله سبحانه وتعالى ان يعلمنا ما جهلنا ونسال الله سبحانه وتعالى ان يرزقنا علما نافعا سبحان الله انتايلو بدحرين تايلو وتحمل منه في نادك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريتا يعني انتايلو وتحمل في نادك تاجا يعني كم زي زمولكات زقبروا أبرؤسهم رئيهم لهم حدا ملك عند حركوين وي ملك عند حركوين انتاي قبروا برؤسهم انتاي يقمت لهم يعني انتاي بحالي زقمت لهم يعني انتاي شو مو بتقرنيا في انه كازي يلا عنكلي ولا عقليل هو زي خمسة تصحيف وزلوا مالتي أو بقى ترديكم على ما تاجن تعلم خلينا عخان تاي قبرك لك أخوم أخليل بارك الله فيك لك أخوم كم ز أخليل أبرأسخا يقبر الكامالتي لأنه العلم لحد أتعلم لهم سخا خلاص السخا يعني نقوسي خامالتي أسأل الله سبحانه وتعالى يرزقنا علما نافعا وتحمل منه في نادك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريتا يعني بغض خونه جمال كلاي يخدنا كان عخا يعني السخا كل جيزي كدان ولا انت سانكا ولا خداو انت قداد مدار انت خونه تعلمناتك قنعخا كافت حماق زخونه تكبار يكون كافت حماق زخونه اكايدا يكون كافت حماق زخونه يعني مثلا زم فاطم اب ديتقم تايد بحال زي الريبا انقلن كጫማ አለቆ ሁሉ العلم نعخا ግን እንታይ ጌርካለም አጽሪካለው ማለት كل جيزه جاهل كل جيزه خدان كم زي تخدن يحوال
وليس تعلم يعني اطلب العلم وليس المرء يولد عالما وليس العالم كالجاهل يعني عالم جاهل حدا يكون لذلك كل جزوكا هافتام اب جنزب طرح يزدلي اما بحطن ملسنجن سبنا نفتاوا نحدلي ناب مشايخ يدا هدم دعنبر ناب من يهدمني ناب هافاتم يهدمني تاغبرهم حتى تهافتام نبعلو ناب شيخنا اذا هدم وين ناب عالم اذا هدم مالك ويكسوك الجمال اذا عريت كذلك ولا قبرات خون يعني ابت تايلو بحال ابتكون لغي زمني زنفعك مالتي العلم شو عن تايلو ينالك نفعه ما دمت حيا اتعلم والله ان حدا تتقيم كالون بو سريح كالون تاي قبل الكمالتي ينالك نفعه تقمناتنا عخلك ما دمت حيا كساب زهلك خطقمك اي تعلمي ما دمت حيا كساب زهلك بهوتك كتسرح لي اخا نسبك تعلم لي اخا اذا تقم له ويبقى دخره لك اذا ذهبت يا احبتي في الله كم من اناس عايشين معنا ولكن كانهم ماتوا وكانهم والحنت زي لهم مسانا كندي سبات لهم مسانا عندنا برس والحنت خم زي لهم حسبهم كندي قالوا امويتهم كلو كانهم ابدا ساعات دي امسانا كوفي لهم زلو مثلا قال النبي صلى الله عليه وسلم نبل كندي جزا رسول الله صلى الله عليه وسلم نذكرهم كندي جزا الصحابه نذكرهم ابو بكر عثمان علي كندي جزا شيخ الاسلام ابن تيميه خنبل نعلنا كندي جزا ابن القيم كندي جزا امام ابو حنيفه امام مالك امام شافعي وغيرهم من العلماء الكبار الاجلاء كانهم عاشوا معنا كانهم عايشين معنا ابزي مسانا ابزي جلسه خمس لو مالتي شيخ الاسلام تيميه يقول لك كانه تمال مسانا زنبر خوين نسمعك قدم هندي عمل زنبر يعني لذلك ويبقى دخره لك إن ذهبت أنت مويتك خلاي إذا نجر إذا علم زنعها تقام السلزخونة أي قد فكاني كذلك الإمام مالك إيه والله الإمام مالك انتهي لهم يا إمامي لهم الموطأ خد صحفاه متجمرة الإمام مالك فلتوهم يعني مذهب إمام مالك الموطأ خد صحفاه متجمرة انتهي لهم يا إمام مالك لهم كم موطأ اللي تتصحفي لهم انتهي تقبر لها كندي موطأ اللي تتصحفه انتهي تقبر لها انتهي لهم إن كان لله فسيبقى لهم مالتي نربي لأن حفظ أقبر له خوينا كترفي الله سبحانه وتعالى خلي الموطأ الله بركة غير الله تريفوا إمام مالك كيدو مويتو أما كتبه الله كندي مشايخ شريحة ما بل كندي كتبات مجلدات عبي تشريحان تصحيفان مالتي نايمن إمام مالك فالذي ويبقى دخله لك إذا إن ذهبت دحر أخيرك خلاي خبز الدنيا خلاي تعلمناتك أي كيدني يعني كندي درفت مويتهم قل تذكروا ما يفوتني كندي درفتي كندي مسلسلات كندي أكترات دي كودو كندي ماناجرات كندي إنجنيرات زي كودو كندي ملوكات زي كودو كندي نجستات زي كودو كندي هافاتم زي كودو ولكن شوف شيخ الإسلام تيمية تلك ابن القيم يعني الصحابة الكرام حوالي الحين صحابة قرفهم صلى الله عليه وسلم يمنيرهم علماء نبل أزم 4 مذاهب كتسوعهم كلها شيخ الإسلام تيمية كتسوعهم كلها ابن القيم ابن كثير الإمام النووي رحمه الله زم كلهم كتسوعهم كله كاب زغر منكم يعني هفاتم ما ينبرم أب علم زقايز نبرو سباتهم جن علم سلا زقدفو يذكر له صعج لأن الرسول صلى الله عليه وسلم تايل إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما الأنبياء كلهم قرشي يورثوا ولا سنتيم يورثوا انتهي لأي مورثهم ورثوا العلم علمي ام قديفهم كده بيت النبوة بعد النبي صلى الله عليه وسلم عائشة جنزب جات حتى تنيرة بعد النبوة انتهت حتى تنيرة عائشة يموتوا كم ينير خلقه النبي صلى الله عليه وسلم بلوا يموتوا كم يجرنا انا ميراث كنوسد يموتوا كم ينير ابحيدناتكي كم يموتوا كم ينير مابتناتكم لايف الزواج حياة زوجية أزقول لحد توانيرهم يعني عائشة رضي الله عنها وأرضاها كذلك النساء النبي صلى الله عليه وسلم النساء كلهن بعد صفية كلن يعني حفصة زي كلن يعني انت حتى تانيرا ورك قديفهم نيرهم كي تقولوا جنزب هابونا أنا أنبياء والرشان عناون ملكتنا إمتى وهالنير لا تركوا العلم أحبتي في الله تركوا العلم ومن أخذه نعلم وصدقات الزعابي نقر وسيد له مالك يا ربنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا سلازي يزيد شو انتايلو
هو العضب المهند ليس يبنو انت يبل له هو العضب المهند ليس يبنو إذا علم إذا خلاي إذا توصدو علم تعلم زبلك هذا له علم خلاي قليل خي مسلك هو العضب المهند مهند زبهل يعني سيف نناتو فابريكاتات له وين نناتو عدتات تسرح له نيرو حجيتنا قدم سيف زبلت سيف تباهيلو بصواع زنبره اب هند سرح زنبره اب هند سرح زنبره سيف زبيست نيرو زبلت نيرو مالتي قال عينت فتو دخونه تصبق نيرو لكحهم غيرو قليصلو تايلو هو العضب المهند اذا علم زو خلاي نورمال كي مسلك شخي تردع هو العضب المهند ليس يبنو زي قدم حيال دخونه سيف بلح لك خمس خاب هند زمت سيف كلهم زهرفون كلهم زمانات قلولون كوميز علمزي هو العذب المهند ليس يبلو تصيب به مقاتل من ضربتا وفي من أردتا ومن ضربتا يعني تصيب به مقاتل من ضربتا نحاد زد لخايو كتقتلو خلا تاسيف سنديخا تقدف كيا خلاص قتيل كيا لخا دحرد أسديد كيا تصيب به مقاتل من ضربتا نزهرم كيا سف بليحيو صبوق سلازقونه أريد مسلل كيا أولي كتقتلهم يالو يعني علم خمي يجرو سبي قتل علم خمي يجرو سبي قتل أحبتي في الله كندي لو نزديني زخبالا شو دي موتو كندي لو نزديني زي كبر الرزو دي تسو من يزمل سمزلو بعد الله عز وجل العلماء الربانيين من شبهاتني عينك خاب عينك بوغا بيلو زوصو العلماء الربانيين من ابزي غزي زحجي قران طرح يقبل كبلك خلو مصي بز حدا استنجا غيرو زي كل قران طرح يقبل كبلك خلو ودا اغبابرا زي كل انا قران طرح تيلكا من يزمل سلو نزي من يا تاسيفتيا نعو افك تحوز تخيل تقاتل يعني تصيب بها مقاتل من ضربت تبولو من يعني العلماء اذا كنت جاهلا ددحر يخ كيريخا لو مسو قران طرح يقبل سنه يقبل كبلكاي السخا خلاي نيكست جمعه حقيو قرآن ترى حد يقبل سنة يقبلني اختبر لها إذا كنت جاهلا أما إذا كنت عالما إذا كنت طالب العلم وإذا كنت طالبة العلم جن قوم يكتب لي يا أخي لأنه أنت يا أخي حس كده لغي أنت حس كده لغا هو العضب المهند ليس يبنو تصيب به مقاتل من ضربت أختم تصل لي آيات وأحاديث وأقوال العلماء تم تصل لي كف خلاص أفوي حز مالتي كم زنت يجرب الإمام الألباني لا الإمام أحمد شعامة يوم حوار نقبر يلومو خمسة خطع نقبر وي نزار عربي ناقل يلومو حراي لهم شعو متيو كأن نفتي جزام ساعته انتاي يرسو شيخ نشبطو وينتجمعو حزاب بيلو أبزي انتاي بهالو أبزنا يدو حقفا بيلو واتي مالتي إيه شيخ يلومو انتاي خاطر قبر دل غازي ليس من السنة انتاي تقبر جمع خاص نو جمع خاصي تاي لومو ጫማ ኻስ ኣቐመጥ ኦብቲ ደገን ታት ገብሪ ሓስካ ኣጥረላ ሓይሎም ሕጂ እዚኣ ሱና ዓዶ ገሊልዎም ናቱ ሲራ ክርስዓ ደለይ ግን ከም ምስ በሎም እዚ ደኣ ኣብ ግዜ ረሱል ሰለም ዘይነበረ ከም ትብሎ ዘለኻ ምስ በልዎ እንታይ ኢልዎም ሽዑ መኻል ሽዓ እንታይ ኢልዎም ሽዓ ሰረቕቲኦም ኣብ ግዜ ነብሲ ሰለም ይሰርቁ ስለ ዝነበሩ ሲ ኣብ ግዜ ነብሲ ሰለም ይሰርቁ ስለ ዝነበሩ ሕጂ ኸ ከይትሰርቁ ንፈሪሕ እየ ጫማ ይሒዘ ዝኣቱ ዘለኹ ኢልዎም ማለት እዩ እዋ ሓሳዊ ኣብ ግዜ ረሱል ሰለም ዘይነበሩ ጫማ ዓለም ተባሂልካ ትሕሱ خلاص الحوار خلص لهم زي حسبنا يوم مزدرراب خلاص انتهى لهم مالتي قنا خي جمرنا خلنا توديو لانه بعلم مليسهم ابو صلى الله عليه وسلم جزاء نبرن لهم تاجرهم مليسهم بعد يعني خلص الحوار يعني سبحان الله العالم كم يقري مليس الكاب وقوم الله انتهيلو ومن يؤتى الحكمه فقد اوتي خيرا كثيرا حكمه توهبه بزح خيرات توهبيلو قنا الحكمه من يزوهبوا احبتي في الله العلماء الربانيين عالم تكون كالله حكمه يبكى وآتيناه نخلهم أنبياء الله انتايبل وآتيناه الحكمة نخلهم ولا نخلهم انتايبل وآتيناه الحكمة سلازي حكمة كابت زعبي نجاري مالتي سلازي بارك الله فيكم انتايبل له هو العضب المهند ليس يبنو تصيب به مقاتل من ضربتا زعل مزق قليل كي مسلكا حزو صبق غير كاد أنبر نزم كلهم شبهات زلوم نزم كلهم أبدين متيوم كتصيقون كبالاشون دحسبو زلو السخال لخايم تقاتالاي بزنات كاسيف غير كخلاي كتقتلو ميخا يعني أفهم كتتحزو ميخا الشبهات ناتهم تفايرس ناتهم أبناي كي بتصحن كله بعلخا كتكالا خللو يخا إلو شوف بدحرين تقبلوي الله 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 الله
انتي كبلو يشوف وكنز لا تخاف عليه لصا يعني كنز زي يعني تي علم سين تايو كنز كازنا دي بالو تقرينيا كازناي لا تخاف عليه لصا سراقي تفرح له ولا قليت فرح له يعني وارديا يتقبر له ولا قليت يتقبر اي ناي كنز اخوي كم زغنزب بزح ملايين بانك تقبرو تقمط او كاسا غير كاب غزا تقمطلو ويد كونو اوارق تقمطلو كذلك العلم اذا اتى في صدر ام لبخا تاتي او يقمط وكنز لا تخاف عليه لسان خفيف الحمل يوجد حيث كنت الله الله انتايلو خفيف الحلم خفيف الحمل خفيف الحمل وي حملي انتايلو مجمريا ازي حسكا زلخ علمكو يعني كان زائب سراقي تفرحلو قلي تفرحلو خفيف الحمل يوجد حيث كنت كلاي فوكيسي خا يعني كبيدا يكونن انتايو كبيدا يكونن فوكيسيو ولا حاسكا تحس كندي كتبات حفيزكا برأسكا قرآن حفيزكا رياض الصالحين حفيزكا سنن ابو داود ابن ماجه ابن كثير كله حفيزكا كله برأسكا نكتبات حسكا يكون كان تخيب لحد حفيزكا يبلبخا ابلبخا حسكا يا خاطخي يخبدك هكبدكان يتسكيم كاتخي من قال له اسك حجي يحوات يعني حنت حطه تحتيتو سي وي معلش علمي ابغزا قدي في مصيد بالمن قال له علمي يتمال اخون زبل سبالو كاب علماء علمي يتمال اخون مسايد بلالو يلن اما جن هافتام مثلا عبي مبلغ تحتيت كايو مبلغ تكتب كان حدا كوينو اتم مبلغ كاش كبه كان حدا اخوين تايب لك معلش ابان كله كمزلو يعني ولا كبه كان هذا لي مالت وي كاش صحيفي كبه سنبت خوينو بانك عصوي خبالي خاله بزح وي كمان قالو يعني ندقو شوعته شومن تدقتلو حيزوم حنجيروم كخيد دخل سلازي المال هافتي كذلك الابناء زينه وهافت تخونو نبدو خوني يكون افري داي مسخا خوني كلني بنصارو والعكس جن العلم كل جزء مسخاله مالك لذلك بخومي شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله رحمه واسعه شيخ الجليل العلامه شيخ الاسلام ابو العباس طيب النيرو ها مش اثروا يعني مشهوره دخونت قال الله يعني اب كتابنا الله وكلا يعني مشهوره كل جزء علماء ذكروا مالك فلت دخونت قول الله بعد ابن القيم ابن كثير تمهاروناتهم كزيرو خذ خلونا بغزا نفتم أسرتي تأثيرهم كله طيب لهم يرون ماذا يفعل أعدائي بي زمناتي أعداء سنتائم كجبرنا عين تمام ماذا يفعل أعدائي بي زمناتي أنت أريس عايز تائم كجبروني إن طردوني دحر دا أسوقي قوموني فهو سياحة يعني هجرائي كابز عد خوت أنا بقالت لمني هجرائي هجرة في سبيل الله ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله نا الله أن رسول إليك ورد كوت في سبيل الله فإن سجنوني فهو خلوتي دحر دا أسير من خلاص راس براس أنا والله سبحانه وتعالى طرح ما نمزع عنك فنن ما نم ميسا زخونا زي بالليل مس الله يراخذ فإن قتلوني فأنا شهيد دحر دا قتلوا من أنا شهيد لأنه انت يقول لي من قتلوا زلو علمك نمنتاي كم زغيركا بدين يم قتلوا زلو فأنا شهيد